بحكم التجربة ديالك دابا بالنسبة للزيت، شحال خصو يدوز باش يتبدل؟ الزيت بين 1000 و 1200 حتى 1500 الا كانت شي زيت مزيان. يعني ما تفوتش 1500. اه، الشيء اللي بغيتي الموتور ديالك يبقى معاك للحياه، الزيت مزيانه وما تعطلش عليه. ما عمرك الموتور ديالك تمشي عند ال cycliste تقول له بدل لي هاد ال pièce هادي ولا حتى دابا حتى pièce de moteur عنده علاقة بالسوقان وعلاقة بالزيت. دابا شي واحد اللي ما كانش كيفهم مزيان يسوق يقدر يخرج على الماكينه؟ كيمشيو l'embrayage، كيمشيو لك الدياسك، كيمشيو لك ال frein، يمشي لك l'accélérateur، كل على حسب l'accélérateur ديالك كيفاش عامل، ال frein، يعني فهمتي، عنده علاقة بين l'accélérateur والزيت. برافو، معلومة ناضيه. تسوق تبدل له الزيت، يضرب معاك 6 سنين وما غي ماشي en panne. برافو. يبقى معاك مدى الحياة. بعض المرات كيوصل لي 3000، 2000 عاد كنبدل له الزيت، كنساه. الله يكون في العون، ولكن عاوتاني قال لك الوقاية خير من العلاج. بصح 1000 مزيان.